عسلامة عسلامة عسلامة. كليمي اليوم فئة معينة، مش فئة ما وصلوش هما باش يوليو فئة، كعبات معينين. بي للي ما فهمتش اني قناتي شنو محتواها، نقولها مش لازم تفهم قناتي شنو محتواها، يعني حاجة ما تخصكش وما تهمكش. يعني انا قناتي راني مانيش نعرفش اني خيرة، مش سهل حد يطلع ويقول نصنع في محتوى، نصنع في محتوى راهو حاجة تفيد، حاجة تأثر بها على البلاد، تأثر بها، تنهض بالاقتصاد، تنهض بالشباب، تنهض بالمرأة، تنهض ما نعرفش بالطفولة، تنهض بأي قطاع، بأي حاجة تحب عليها أنت. يعني باش تطلع أنت تقول إني ما عنديش محتوى، سامحني أنت شنو هو محتواك؟ أنت تعبت روحك باش تعرف إني قناتي شنو هو محتواها. إني ما تعبتش روحي أصلا باش نشوف قناتك فيها محتوى وإلا ما فيش. أمورك ربي معاك، ما تهمنيش فيك. أنت ماشي بك هكا معناها أحبطني كيف قلت لي يعني ما عندكش محتوى وقناتك قشقيش حناك هكا، قشقيش حناك. يعني أنا هنو قناتي تقشقيش حناك. بي يا لالا نحب نقول لك خليها قناتي تقشقيش حناك، نحب نقول لك تقشقيش لحناك هذاك اللي حكيت عليه انت ماهوش عاجبك. انت تفرجت فيهم الفيديوهات الكل، الفيديوهات الكل ما فلت لي حتى فيديو. علاش زعما؟ سألتي روحك السؤال هذا علاش؟ قلت لي 700 متاعك ما همش عاجبينك واني ماهيش عجبتك، يعني لا عجبتك اني ولا عجبينك 700 اللي تفرجوا اللي تبعوا فيا. متسايلش 700 هذوك، ما اني راضية بيهم، اني فرحانة بيهم، اني معناها بعرق جبيني. تاش معناها بعرق جبيني؟ يعني اني تعبت عليهم، لقطتهم بالواحد، اللي حبوا هناي بالحق، معناها اللي حبوني يشتركوا في القناة، اللي ما حبونيش متسالش خليهم ما يشتركوش. يعني اني ما نفرض على حتى حد بالنهاية باش يشترك معايا في قناتي. معناها هو حر، يعني اني فرحانة بيهم. ممكن انت تراهم حاجة تافهة وحاجة بسيطة، نحب نقول لك اني نرى فيهم حاجة كبيرة باهية، وفرحانة بيهم من الفوق. انتي 700 خليك عندك ما نعرفش قديش، انتي ربي معاك، ربي معاك.